السلام عليكم. كاملة سمعنا دوك صناع المحتوى، او بمعنى اخر صناع الشوهه ديال تيك توك، كيقول لك بلي كنربحوا مبالغ خيالية في اللايفات ديال تيك توك اللي كتقدر بالملايين، وهذا الشيء كذوب في كذوب. ما نكروش باللي كاينه ناس كتربح في دوك اللايفات. غتقول لي شكون اللي كيخلصهم؟ واش تيك توك؟ غنقول لك اسيدي لا، تيك توك حتى هو كيتخلص، اي بمعنى اخر كياخذ النسبة الاكبر. وتقول لي وشكون كيخلصهم؟ شوف انت فاش كتمشي لشي حلقة كتفرج في دوك الناس اللي كيديروا الحلقة، مع احترام من دوك الناس، انا غير بغيت نقرب لكم كيفاش كتم العملية. كتجي واحد الوقت كيقول لهم داك اللي كيدير الحلقة حركوا يديكم، اي بمعنى اخر ميزي باش ما سقاك الله. ونفس الشيء كاين في التيك توك، دوك صناع الشوهه كيديروا ال live وانت كتبقى تتفرج في ديك الشوهه اللي كيديروا في راسهم، ومرة مرة كتبقى تشفق عليهم وكتبغي تدعمهم بشي هدايا، ودوك الهدايا اللي كتعطي كيتصرفوا الفلوس، والتيك توك كياخذ واحد النسبة مقمحه وكيعطي الشياطه وصناع الشوهه. فراه مثلا الا عطيتي ورده لشي واحد فراه ما ساويه والو، تقريبا دايرة ريال الورده، الا عطيتي 300 ورده هي 15 درهم. تيك توك كياخذ 70% منها وكيعطي 30% لصناع الشوهه. ولا كنتي من صحاب العاقه وعطيتيه سبع هي 4900 درهم، تيك توك كياخذ واحد 70% وكيعطي الباقي لصناع الشوهه. وهذه هي العملية كيف كتم، وما يكذبوش عليكم لو ملايين، لو 17 مليون، لو 20 مليون. والله يدير شي زاوية ديال الخير، والله يطعمنا حلال. تهلا.